قضيت أول 10 سنين من عمري بمنطقة راقية بالشام. كانت أمي قادرة تتحمل مصاريف المعيشة بهاي المنطقة. كانت تاخدني للملاهي بمنطقة جنبنا، منطقة عريقة بدمشق. أخدني مرة أو مرتين لهاي المنطقة تقريبا كل سنة. كان السيران لهنيك كتير حلو ولذيذ. كانت المطاعم تعمل أكل طيب كتير، وما دفعتني فلس واحد من مصروفي. كرمال هيك كنت كتير انبسط بالمشوار كل ما رحنا، إلا مرة واحدة لما كنت بعمر ال7 سنين. كم ساعة مروا علي كنت حس بهالإحساس. تعرف الشخص اللي بتحس إنه شايفك وعم يراقبك وإنت ما شايفه؟ هذا الإحساس، في حدا عم يلاحقني. قلت لأمي عن هذا الشك، قالت لي عم تتخيل هاي الأشياء. وكملنا نهارنا وكان يومنا كتير حلو زي كل مرة، بس ما قدرت أتخلص من هذا الشعور. طول اليوم ساء الوضع معي زيادة عن اللزوم، لحتى صرت أترجى أمي تاخدني على البيت. وبعدين استجابت لنكتي وما عرفاني شو عم يصير معي. بدي لكم تفصيل صغير من حياتنا. أمي منفصلة عن أبي لما كنت بيبي، وبعمر ال11 سنة اتصل أبي لأمي ليرجعوا لبعض. انتقلنا لمنطقة شعبية صغيرة بشعة ومقرفة كتير بجنوب العاصمة. عاشوا أهلي بهي المنطقة وما كان ياخدوا ويعطوا مع حدا من الجيران. أنا كنت متعلق كتير بأمي. بعد فترة من انتقالنا توفى أبي، وتكفل عمي بكل الإجراءات، وكان بيعرف كل كبيرة وصغيرة عن أبي. كان أبي تقريبا مصاب بجنون العظمة، وهذا سبب طلاقهم. كان بالبيت تقريبا أسلحة كتير، سكاكين بتشبه اللي منشوفها بالأفلام، مو سكين مطبخ، ملحوش منهم تحت المخدات، ومسدس فوق الخزانة، وواحد بدرجة الجزامة. كل غرفة تقريبا فيها سلاح، وتحت كرسي سيارته سحب عمي سلاح مخبي، وموزع كاميرات بالبيت. حتى التواليت حاطط فيه كاميرا مخفية. لقينا عنده صندوق فيه أشرطة فيديو، أشرطة قديمة كتير يلي انتهى زمنها. فجأة سمعت صوت صراخ من غرفة نوم أمي. قلت في مصيبة، صفرا وجهي. نادرا ما كنت أسمع صوت أمي بهالشكل. هون عرفت في مصيبة صايرة، وركضت لغرفة نومها. يلي شفته بإيدها فعلا صدمني. كانت صورة إلي وإلها لما أخذتني على مدينة الملاهي لما كنت بعمر ال7 سنين، ماشي مع أمي ماسكتني بإيد، وإيدي التانية معي عصير، وطالعة تفاصيل وجهي غريبة مريئن. تذكرت هديك اللحظة فورا، وقت حست أمي ضغطها نزل ورح يغمى عليها. مدرستي عملت رحلة بعيدة عن منطقتنا مع 20 طالب، وأنا 3 مدرسين ومشرف. كانوا مجهزين كل مخططات مسار الرحلة. كانت الرحلة عبارة عن 7 أيام. أول 3 أيام كانت بفندق، كان كل شي متوفر، ما نقص علينا شي. واليوم الرابع كان علينا الانطلاق، نزور الأماكن الأثرية من مساجد وحضارات قديمة. فتنا مسافة كبيرة، غمقنا كتير بالمنطقة، وحطونا بمخيم قريب على قرية أهلها فقير كتير. جمعونا كل 4 أشخاص، أنا وأحمد وكريم وفراس. ما صار شي بالليلة الرابعة، بس بصباح اليوم الخامس رحنا للقرى القريبة منا لنساعد العائلات الفقيرة. هناك تعرفت على سراج، كان شاب عمره بال20 ل30. كانت طريقة كلامه بالفصحى، باين متعلم لمستوى منيح. كان كتير محترم. انضم معنا للجولة النهائية. رجعنا أنا ومجموعتي لمكان التخييم، ورجع لي هذا الشعور الغريب إنه في حدا لحقنا. بتلفت وراي واندهشت. كان سراج ورانا مباشرة، وضل ورانا. ما حدا فتح تمه بحرف لما انتبهوا له. اتفقنا ما نوصل لنقطة تخييمنا لحتى يختفي ما نشوفه، ووصلنا. المكان موزع لكل مجموعة يسع 4 أشخاص. المكان مجهز للسياح لما يجوا لهي المنطقة الأثرية. كان المكان مغلق بشكل كامل، شبابيك ما في، فاتحين فيها طاقات لنتنفس. أول ما يجي الليل الناس بلمحة بتكون بسابع نومي. أنا ضليت صاحي خايف، لأني صرت شك إنه سراج رح يجي لمكان تخييمنا. بعدين غفلت عيني وصحيت على صوت معنى غريب، وشنطايتي مو جنبي.
انسرقت. صرت نادي على أحمد، كان نايم على فرشة جنبي، بس هو مطفي، لا حس ولا خبر، غرقان بنومه. لفتت نظري شفت سراج وهو عم يطلع على روس أصابعه على الهسي بين أغراضنا. شافني، رجع لعندي، أشر لي إني ضل هديان وساكت. خلعت هذاك الصوت، كل المدرسين والمشرف وسواقين السيارات حتى الجن والإنس فيقتن كلن. ما قدرت أنطق، ما عرفت خبرن شو صار، عم برجف من خوفي. كل اللي فهمتن إياه إنه سراج حاول يسرقنا، وقعد فترة طويلة وأنا عم حاول أحكي شي أو أنطق كلمة. الجزء الأكبر من الرعب كان كاتب لي على شنطتي: لحسن حظك ما كان معي سكين، وملزقة على شنطتي مرمية برا. بس أنا كنت أتوقع أنه كان معه سكين، بس هو ما ساوى شي. ما حدا فينا رجع نام. جهزنا حالنا نطلع من مكاننا. نحن طالعين قعدت أتلفت من شبابيك الباص، عم بقول ما مبين سراج. بتلفت لورا بلاقيه عم يلولح بإيده مع ابتسامة بتخوف كتير. وأنا عم فكر بهالموضوع أشعر بدني وصل التشنج لعمود الفقري. خطر ببالي إني خلص رح روح فيها، ولازم أخبر المدرسين يتصلوا بالشرطة على الأقل مشان ما يصير معي شي لقدام. بس ما قلت، ضليت متوتر. مرة التقيت بفراس سنة 2009، كان عمري 17 سنة. كان صديقي لما كنا بعمر 11 سنة. عزمني بزيارة على بيتهم، عندهم بيت بصيفوا فيه قريب على البحر لنغير جو. في يوم اجا أخدني، ركبنا القطر، رحنا وصلنا بعد ما بلشت الدنيا تعتم. فتنا لقينا أبوه عم يسكر ومكشر. سلمت وقعدنا، وفجأة قام الأب صار يضرب أمه لرفيقي. انسحبت وطلعت. لحقني كريم، أصريت بدي أرجع على البيت. أخذت منه كنزة ألبسها لأنه الجو بارد بالليل، ورجعت محطة القطار. قاعد على كرسي الانتظار بنتظر القطر. بلمح رجال عم يحكي على التليفون بعيد عني تقريبا 20 متر، وعينه ما تشالت عني. بعد بشوي سكر التليفون وعم يقرب ويقرب. كان بآخر العشرينات، جسمه كله عضلات. عم راقب خطواته بطرف عيني لحتى وصل. ضل واقف جنبي ساكت كم دقيقة. ما قعد على الكرسي انتظار جنبي وأنا راسي بالأرض. عملت حالي ما منتبه لحدا جنبي، بس مرعوب كتير وعم راقبه بطرف عيني. بعدها قال لي مرحبا. قلت له أهلين. قال لي وين رايح بآخر الليل؟ قلت له على البيت وأنا ما عم برفع راسي. قديش عمرك؟ قلت له 17. ضل ساكت كم دقيقة ما تنفس وعينه عم تقدح علي. قال لي كتير أوعيك حلوين وانت حلو كمان. اجتني الضحكة هون. لابس كنزة رفيقي يلي حجمه مرتين عني، طالع فيها مثل الباندا. شفته عصب لما ضحكت. قلت له شكرا، وبكل ثقة بيقول لي قوم تعال معي، سيارتي صافة قريبة من هون، هلا بنشتري شي نشربه، أكيد عطشان وبرجع بوصلك. ابني من عمرك، بركي بجيب له أواعي على قياسك مشان عيد ميلاده. وحط إيده على كتفي. ما عرفت رد، الرعب سيطر علي. قلبي رح يطلع من صدري وأنا راسي بالأرض عم تأتئ. أنا كنت كتير خجول ومؤدب، صرت أحاول ألاقي أعذار. قلت له أهلي عم يستنوني على العشاء وعندي دروس لازم خلصهم. ما كان عاجبه، انزعج من ردي، وبجميع الأحوال ما بيهمه كلامي، المهم يكمل إصراره وياخدني معه. قعد جنبي وصار يقول لي لا تخاف، بس نشتري قطعتين لبس، المحل قريب من المحطة وبرجعك، وبجيب لك كنزة إلك لأنك ساعدتني. وبعدها صارت الناس تمرق من قدامنا وتهلأ بينتبهولي وبيجوا، وأنا ما قدران أرفع صوتي. نشفان ريقي، كل جسمي عم يرجف. عم بتطلع بالناس بنظرات إنه فيني شي كرمال يساعدوني. صرت ضل ادعي وادعي وادعي ولا حياة لمن تنادي. أحلى لحظة شفت القطر وهو جاي
وهو انتبه له. صرت لملم بأغراضي ووقفت. مسكني من إيدي وقعدني على الكرسي. قال لي تعال على السريع نشتري تياب وبرجعك. صرت أسحب إيدي منه والناس واقفة قبالي. هلأ بينتبهوا أكتر وبيساعدوني ولا كأنه في شي. سكت شوي. قلت له ماشي، منروح على السريع ومنرجع مشان نلحق القطر. بلحظة حسيت رخى ايده. فلت حالي وهربت للقطر. ركضت ورميت حالي على الكرسي عم باخد نفسي. شفته واقف معصب كتير كتير، ورجع فتح التليفون وصار يحكي. الناس شافتني، باين فيني شي، عيوني مفتحن على وسعن من الخوف وعم بتنفس بسرعة. ولا حدا سألني فيك شي أو ليش مرعوب أو لازمك مساعدة. من وقتها أقسمت يمين أي واحد بشوفه بمكان عام وضعه مشكوك فيه لأتصرف فورا وقرب ناحيته إن محتاج مساعدة. وأي واحد غريب يطلع لي بنظرات لحتى ما نزل راسي وضل حاطط عيني بعينه بكل ثقة ووقاحة إن لزم الأمر، وما رح نزل راسي مهما وصلت الأمور. قالت لي أمي قصة. تعرفت على شخص وحبوا بعض، اتزوجوا وكان منيح، وبعد بفترة اتغير عليها. صار كل يوم يضربها ويحبسها. كان يتهمها إنها بتحكي مع شباب ويضربها ومنعها من كتير شغلات، لحتى خبرت الشرطة عنه وما قدروا ياخدوا أي إجراء بحقه، والوضع عم بيزيد إهانة وضرب. لحتى اتفقت مع رفيقتها، هربتها وراحت رفعت عليه قضية طلاق ومحضر بالضرب. ضلت ورا القصة، صار مطلوب وما مسكوه. بيوم حكى مع أمي وصار يعتذر منها إنه بيحبها كتير ومن غيرته عليها، ووعدها إنه تغير. رفيقتها جنت عليها وقالت لها ممنوع ترجعي له لأنها بتعرف كانت بتحبه كتير. وأخيرا عاشت كم يوم حلوين من دون ضرب، من دون إهانة، من دون مشاكل. عاشت حياة اجتماعية حلوة، تحسنت نفسيتها وصحتها وبلش يزيد وزنها. بيوم نايمة أمي عند رفيقتها صار يسمعوا أصوات من جنب البيت. فكروا في فيران. الصوت صار يطلع بشكل يومي وخاصة بالليل. بالآخر اتصلوا بالشرطة. اجوا مسكوا واحد عم يراقبهم من الشبابيك، والغريب طلع حبيبة المطلوب. أخدوه وانحبس وكان عليه تهم كتير. انحبس وطلقت أمي. قضى محكوميته وتعهد ما يقرب على أمي. أنا بحب أمي كتير، وهذا يلي عم بكتبه فرحني وأزعجني بنفس الوقت.